شكون متفق معايا على ان اكسيون كتجيب لنا حاجات اللي مزيونين وفي المتناول وكتعملنا welke Aktie اللي فن فيه ال Reklame؟ اللي باقي ما شافت الفيديوهات غتجبرهم في صندوق الوصف. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو من ليدل، ان شاء الله ينال الرضا ديالكم ويعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نهار مزيون بحال قلوبكم الطيبة، نهار مزيون ان شاء الله بالدعوات يحقق لكم رب العالمين وكل ما كتمنوه. فيديو اليوم ان شاء الله غادي نعملو معكم من ليدل. بسم الله نبداو البنات. ليدل دخلت لكم شي تنيجرات اللي فنين اللي تقالين، qualité ديالهم غزاله البنات. هادوما على نار مهيله كيطيبوا الحاجة غزاله غزاله واثمنه اللي مزيونه. والصراحة الله التنيجرات هادوما كيبقاو سنين زعما ما كيوقع لهم حتى شي حاجة. ومن ناحية الثقال ثقالين البنات. خليكم على الفيديو. طلعتكم عاود في تنيجرات اخرين حتى هما اللي فنين. هادوما البنات كتقدروا تدخلوهم الفران، كتقدروا طيبوا فيهم فوق البوطه اللي مزيونين. هانتوما كيف كيجيو، والثمن ديالهم 20 اورو البنات. وعاد كاين هاد النقيلات هادوما حتى هما الثمن ديالهم 15 اورو بنات، مزيونين. وعامله لكم ال Reklame. هادوما البنات Selfkraut اللي فيها ما شاء الله 1 2 3 4 البياسات مزيونه البنات. اللي بغاتهم خصها طير تجي من موراهم sinon يتقاداو. البياسات هادوما حتى هما كبارين على اخرين، فيها 3 البنات حتى هي inox مزيونين، الثمن ديالهم 9 الايرو. حتى هاد الشكيل هذا مزيون، هذا الطويجنات. عرفتوا شحال ثقيل يا البنات، عرفتوا شحال ثقيل، الغطا ديالو كطيح اليدين. حتى هو غزال. هيدا الطويجنات ديالنا ماشي بالضرورة يكون عندنا اخر. شفتوا البنات ثقالين بزاف، ما تقدروا تهزوهم، واعرين. فرعاتكم ليدل في الطويجنات. طاجين غزال كيحمق هذا البنات. انا هادو 30، هادو 12، ولكن راه كاملين بحال بحال. كاين صغارين عاود صغارين غير 14 15 الايرو، حتى هما فنين. حتى هادو ما الدجاج عاود جابوهم حتى هما مزيونين 8 الايرو. كما تحيفات البنات اللي الدجاج، والدجاج ديالهم غليظ وبالغطايات فنين ب7 الايرو البنات، مزيونين. هادو ما عاود فين تقدروا تعدلوا هيدا النجرات ديالكم اللي حتى هما مزيونين. هانتوما كتشوفوا كيف كتجي inox، الثمن ديالها 4 الايرو بنات. وكاينه صغيرة ديالها حتى هي، ها هي موجودة، كيجيو فيها جوج مزيونه. حتى هيدا طوالين البنات، ماشي طوالين مربعين عفوا، حتى هما فنين، جوج ديالهم مزيون. نتوما كتشوفوا كيستحملوا سخانه وبروده اكيد. كاينين هادوما اللي جابت اللي فيها 5 البنات مزيونه، الحديد الشلاضه شي حاجة هيدا كتستعملوها. وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي كيجي بالغطا، نتوما كتشوفوا. وكاين عاد السوينيات حتى هما كتشوفوهم. هادو السوينيات البنات كيمشيو 3 عاود حتى هما مزيونين، كيتحتاجوا هيدا بزاف د الحاجات. هادو inox البنات كيمشيو فيها 3 مزيونين والثمن اللي مناسب. قلت لكم هاد السوينيات اللي هما الدجاج البنات اللي فنين هادوما صراحة شو كيمشيو في كلشي. هادو سوينيات البنات ثقالين الدجاج واعرين. جابوا هادوما، جابوا لكم طويصات هيدا الشلاضات حتى هما فنين 7 الايرو البنات اللي بغيتو. جابوا هادوما باش تعبروا كلشي ديالكم بالسوائل. المهم مزيونين بزاف البنات. وجبت لكم ياصات د الشتاء البنات اللي الثمن ديالهم 10 ايرو كيف ما كتشوفوا، مزيونين ثمن مناسب. هانتوما qualité ديالهم الشتاء مزيونين مناسب مع الثمن ديالهم. وحتى وليداتكم حتى هما كاينين، ها هما نتوما كتشوفوهم. والخياطه ديالكم جابوا لكم هاد التحيفات هادوما اللي ستيتوها حلوة، فيها بزاف د ال Optionen. هديه خاصها تكون في اي دار صراحة الله، لان كنحتاجوها وصراحة الله تستاهل 79 80 الايرو ديالها البنات. وعاد جابوا لكم هذه عاود اللي كتقدروا تعمروها وكتطلق لكم نسيمة اللي هي مزيونه LED البنات، الثمن ديالها 15 ايرو. جبت لكم السويعات الحمامات البنات، هادوما الماء ما كيوقع لهم والو بالماء، فيهم هاد اللوينات اللي مزيونين شو كيتلصقوا هيدا، شو كيتلصقوا يعني الحمامات البنات الثمن ديالهم 9 ايرو. نعطيكم شحال الحرارة اوك في الحمامات ديالكم. حتى كاينين هاد الشكيلات هادوما د الدار، كاينين هاد اللامبياس حتى هما اللي مزيونين اللي كيخدموا بالطاقة الشمسية البنات، اللي الثمن ديالهم 7 ايرو، حلوين حتى هما. وكاين هاد الشكل هذا عاود حتى هو باقي منه متواجد عدد لا باس به. حتى هادوما واحد شنو كيقول لهم، المهم كتقدروا تعدلوهم على الكتيفات ديالكم، سخنوا بهم مزيونين، الثمن ديالهم 10 ايرو البنات. كيف ما كتشوفوا فيهم اللوينات اللي فنين متواجدين، كمية لا باس بها حتى هي، والثمن ديالهم هانتوما كتشوفوا 10 ايرو. بنات اللي دخلت لكم هذه عاود زلفة الكراس اللي كتسخن لكم الدار ديالكم مزيونه، 18 ايرو البنات. هذه الناس اللي كيحرقوا مطهرهم مزيانه لهم بزاف، كتسخن لهم الطهر، الناس اللي عندها البرودة بزاف. ها هي بنات مزيونه، الثمن ديالها اللي 18 ايرو وصالحه تكون عندكم في الدار. نبقاو مع الحرق ديال الطهر، الناس اللي كيحرقوا مطهرهم مزيون لهم هادو ما عاود يعملوهم في الطهر ديالهم، مزيونه qualité ديالهم. كاين هادو البنات، هادو ما الطهار، هادو ما النعاس، هادو ما ماشي بالضرورة للسفر البنات. كاين الناس اللي عندهم كيحرقوا من الرقبة ديالهم كيقدروا يستعملوهم حتى العنق ديالهم واخا في الدار. وعاد كاين هاد الشكل هذا للناس الكبارين مساكن، هيدا في الدوش مزيانين، هادو ما عاود حتى هما مزيونين، يكونوا في الطوموبيل ولا يكونوا في شي كرسي هيدا كترتاحوا فيه في الديور ديالكم، والثمن ديالهم ها هما البنات. بزاف د الناس كيسقسيو على هاد الكروسات هادوما، هادوما فيهم كرسي، فيهم فين يعدلوا boodschap ديالهم، كتعاونوا من الوقوف، حتى هي médicale مزيونه handig صراحة الله. الثمن ديالها 100 ايرو البنات، دخلتهم لكم ليدل. هذه البنات كتقدروا تستعملوها في الكريسيات، الناس مساكن اللي مراتين، الله يشفي كل مريض يا ربي ويعافي كل مبتلى، مزيانه نتوما كتعدلوها على الكرسي ديالهم، فيها كتهز حتى 150، الثمن ديالها 50 ايرو البنات. دخلت لكم هاد الفاخات هادو معاهم، كتقدروا تعملوهم للناس اللي كيحرقوهم الركاب ديالهم، كيسخنوا كيعاونوا صراحة، la qualité ديالهم باينة في فنه. الثمن ديالهم 6 ايرو البنات. ها هما غلاطين هادو باينة فيهم صبين والبس، كاينين اخرين qualité ديالهم شوية وصافي. وجبت لكم هادشي هذا كيتحتاج في الدار ضروري، فاصمات اي حاجة كتقدروا تحتاجوها. وجبت لكم هاد الحلاوة هاد الباكيات هادوما تقدروا تعملوا فيها nootjes البنات، نتوما كتقدروا تخزنوا فيهم مزيونين. كاينين هيدا صغارين مربعين، كاينين هيدا صغارين نخ عاد، وكاين هيدا طوالين 10 ايرو، وكاين عاد كبارين كتار سباكيتي ديالكم ها هما اللي ب 13 ايرو، والصغارين هادوما 6 ايرو بنات. هذا بنات هو فيديو اللي انا شاركت معكم من اليوم. اي حاجة بغيتوها، اي سؤال، اي استفسار، ما عليكم الا تدخلوا عندي ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله نجاوبكم على كل شيء. شكرا لكم، شكرا للدعم ديالكم اللي خدتكم عليا. كل وحده كتتابعني وكتكتب لي commentaire كنقول الله يفرح قلبك والله يعطيك كل ما كتمنى، واي حاجة تمنيتيها لي يعطيها لك ربي اضعاف مضاعفه. حتى الفيديو قادم باذن الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في امان الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.